j'éviterai de répéter. Mais je vais essayer de me focaliser sur la commission mixte paritaire, qui, à mon avis, a été la principale actrice pour arriver à l'organisation de cet événement. Et c'est présent. La commission mixte maroco-espagnole a vu sa naissance ici, dans cette ville, à Tanger. Cette ville de Tanger, pour nous, Marocains, a toujours été le symbole de rencontres terrestres historiques et qui sont pour faciliter et pour initier cette rencontre parce que ça s'inscrit dans ces jours et que nous sommes vraiment très contents après deux années d'existence de cette commission, des résultats que nous n'arrivons pas à obtenir parce que les partenaires de cette commission sont déterminés à mettre en œuvre tout ce qu'ils ont comme moyen de relation et surtout de s'inspirer du bon voisinage qui existe entre nous et nos amis espagnols pour aller vers des choses concrètes. Et nous sommes très heureux de constater que cette coopération, bien sûr, avec le support indéfectible de notre administration qui nous accompagne et qui nous facilite les choses, et c'est encore une preuve de cette collaboration qui aboutit aujourd'hui à un événement qui est très important. Bien sûr que dans l'esprit, nous adhérons parfaitement au thème de nos travaux. Je ne vais pas m'allonger là-dessus, puisqu'il y aura des débats qui vont être consacrés à cette question qui est très importante pour nous tous. Comme a dit Mme Mujeloun, le Maroc s'est parfaitement inscrit dans cette optique d'essayer par tous les moyens de se doter de règlements. Nous avons une loi qui est pratiquement votée concernant cette question de pêche illicite et nous avons d'autres moyens qui se mettent en place. هذا الاجتماع نتيجة ديال العمل المشترك ما بين يعني المغاربة والإسبانيين على الأساس في إطار ديك اللجنة المختلطة المغربية الإسبانية ديال حرفيين الصيد في إطار العلاقات اللي ما بيننا وهما كذلك أترافيغ لونيون أوروبيان سهلنا يعني الملتقى مع الناس ديال لا كومافات اللي هي المنظمه ديال اللي كتجمع 27 دوله افريقيه على راسها المغرب اللي كيحضن يعني سميتو لهذه المنظمه في الرباط باش تكون واحد العلاقات ما بين هاد المنظمه والمنظمه ديال اللي هي الديراك من المجموعه الاوروبيه اللي كتهتم بالاخص بالمصايد اللي تيقولوا لها المصايد البعيده يعني بحال النوع ديال الطون واسماء اخرى اللي كتبعها واحد المنظمه دوليه اللي سميتها ليكات غيكون واحد التنسيق من يعني خلال هذه المنظمه اللي هي في المغرب اللي كيتراسها المغرب وكتكون دوريا متراسه من وزير الصيد الافريقي بحال هذه الدوره هذه متراسه اللي هو حاضر معنا وزير الصيد الغاني اللي هو حاضر باش يكون تشاور وهذه اول لقاء يعني اللجنه ديالتنا سهلت هذا اللقاء باش يكون واحد النوع من التبادل حول جميع المسائل اللي خصها تدار باش يعني حاربوا الصيد الغير مشروع لينين اللي هو الموضوع الرئيسي اللي كيهتموا به جميع الدول فيما يخص الصيد لانه كاين بزاف ديال الصيد العشوائي والصيد الغير مقنن وهذه واحد يعني واحد خطوه اخرى يعني في هذا الاتجاه باش الناس يكون بيناتهم واحد يعني واحد الاتصال وواحد اتفاق على شنو هو النوع ديال يعني التسريحات اللي غيتعطاو للصياده وكيفاش غادي يصرحوا يعني بالمنتوج ديالهم هذا غادي في هذه مساله كتلح عليها لا لايفاو ولا حتى الامم المتحده لانه الصيد العشوائي كيهدد يعني حتى الكيان ديال يعني الموارد الطبيعيه وهذه واحد الخطوه في هذا الاتجاه هذا والحمد لله تنظن الا حنا في طريق اللي غادي يمكن يعني يدخل المغرب في واحد يعني واحد المنظمه واحد يعني اللي غادي هذا المغرب يعبر بهذا
العمال على استعداده، مع ان هذه تقريبا عامين ولا ثلاث سنين، المغرب كذلك من عامك فيعني في يخرج قوانين خاصه بهذا السيد العشوائي، والحمد لله نتمنى على ربي هذا الشيء كله يتوج بالخير. النظمون ديال الاتفاقيه تدارت على هذا الاساس، ان سميتو الجمعيه الاوروبيه غادي تعاون هذه الدول الافريقيه اللي هي يعني مضاويه تحت هذه المنظمات الكومافات اللي كيتراسها المغرب، باش يكون واحد التبادل وتكون حتى واحد الاعانه يعني ماديه باش الناس يتجهزوا بالوسائل ديال الحراسه من عبر الساتيليت وواحد العدد ديال المسائل اللي غادي يمكن هذه المنطقه ديالنا كلها الاطلسيه تكون خاضعه لهذه المراقبه، اللي تكون شويه تخفف من هذا الحده ديال الصيد العشوائي.